اسلم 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 اسلم. انزل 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 انزل، وقف، انا اتفاهم معك، وقف. ارحب ارحب ارحب. من وين تبدا؟ من وين تنتهي؟ من وين تمشي؟ من وين تلف؟ وين ابدا يا عيال؟ يا Ghost Rider، صايم انت؟ متاكد؟ تضحك ضحكتك. من الساحل الى المحيط، من تويوتا هايلوكس في المسار الرياضي، سيفانا جيمر يقدم لكم الف تحية دائما وابدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. يا اهلين ويا سهلين ويا بوستين على الخدين، وبسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. نبدا الحلقة الثانية من سيارات ما تشوفها الا في رمضان، رمضان المبارك لسنه 2025 في مدينة الرياض، المملكة العربية السعودية. محدثكم، لا لا خلاص، حياكم الله شباب. المفترض اني اروح في شارع معين، بصراحة المفترض اني اروح له، مكان يتجمعون فيه غير الشوارع اللي احنا رحنا لها اخر مرة. فاللي خلاني ارجع للشارع هذا صفة سيارات، يا بسم الله يا ما شاء الله تبارك الرحمن قدامي. دقيقة، في شغلة نسيناها اللي هي بسم الله، ما هذه من كثر ما اشوفها. اسلم اسلم اسلم. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. جاكور، سيارة بريطانية، يا بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. يمديني افك ذا؟ okay، بسم الله ما شاء الله. شيك لي شيك، يا بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه لينكون ولا وشو؟ مش متأكد، بس انه الموتر ذا ما شفته الا بلعبة مافيا. بس تعرفون لعبة مافيا الكلاسيكية؟ يا بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. هلا والله، يا هلا والله بالبلير، يا بسم الله ما شاء الله. اسلم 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 اسلم. في احد يساري؟ يا بسم الله يا ما شاء الله. طيب بليموث، يا بسم الله، والله ما ادري. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. خلاص، خلصت الحلقة شباب، يعطيكم العافية. كان معكم سفينة جيمر. لا تنسى like. خلاص نشوف، خلاص والله خلاص، هذه الثلاث سيارات اللي مرت عليها او الاربع سيارات دي خلاص قفلت على الطلب. الله يبارك له في حلاله. ها في حركة مكتوب على اليسار GMC وعلى اليمين شيفروليت، يعني قطع غيار. ها من هنا من هنا. ها تعال يا Ghost Rider، تعال ابيك. تفضل طلبك، تفضل تفضل. بسم الله، ايش الحركات هذه؟ ايش الدلع؟ نورت القناة، يا مرحبا يا مسهلا. مبسوط؟ ها بس Ghost Rider ترى يلبس جنز اسود على فكرة. ها يا بسم الله ما شاء الله. طيب شباب، اوه في تسلا هنا على يميني، والله لحقت عليها. ليش واقف؟ طيب حرك خلينا نتفرج عليك. هذا جاي معانا ولا معاهم؟ من هو؟ هذا. لا لا ما نعرفه. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. لك ان تتخيل 911 على يمينك وبليزر على يسارك، جيب رولز رويز، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، رنج روفر ثنتين ورا بعض. اسلم يا الرابتر، اسلم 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 يا الرابتر، اسلم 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 يا الديناصور. هلا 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 هلا، جوكم يا عيال، هلا جوكم. 95 فيه؟ في حركة بعلمكم عليها. اذا اجتمعت انتم واخوياك في محطة بنزين وكلكم تبون تعبون من نفس الجهاز او من نفس الماكينة، عب اول واحد ولا تخليه يرجع المسدس لين الماكينة. لا، بعد ما تعبي، شوف هو الحين واقف جنبي مسوي نفسه مجنون، فهمت؟ على اساس انه هو بيعبي بعدين. حلو، انت كل اللي عليك بس انك بعد ما تخلص تقول له سم طال عمرك. انا يبقى هذا احمر. ايه عبي احمر، ايش دعوه؟ ايش دعوه؟ عب احمر. بس من تشوفه خلاص هو معاه المسدس، خلاص هو اللي راح يحاسب. حسبت ولا باقي؟ لا ما حاسبت. انت تحاسب؟ شقر دداي، ها Ghost Rider مطروخ. وشو؟ لا والله ما حاسبت. كذا طال عمرك تعبي بنزين ببلاش. يا عيال شوفوا شوفوا اللي جاي عند الدوار، خلنا نقدم. فيات، لامبورجيني هوريكان، كامارو، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، SS، ورا بورش 911، ورا تويوتا يارس. السلام عليكم. وعليكم. شهر مبارك، طيبين ان شاء الله. الدبابات بدون تدعيس بدون برنامج، الله يخليك. من عيون ثنتين، من عيون ثنتين. شوف دام في ناس واجد جاية اعرف ان الوضع. فيه كمية سيارات مو طبيعية. ارحب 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 ارحب. من وين تبدأ؟ من وين تنتهي؟ من وين تمشي؟ من وين تلف؟ وين ابدا يا عيال؟ ابدا في المكان اللي ما فيه احد يمشون، فهمت؟ يا بسم الله ما شاء الله. يا عيال، يا عيال، وش اصور؟ وش اصور يا عيال؟ يا بسم الله ما شاء الله، يا بعد عمري انتم، تكفى. هلا هلا ابوي، هلا هلا هلا. وش اللي عليها دبدوب ورود؟ يا عيال، يا عيال، انا بالعادة امشي واسولف عن السيارة وامشي كذا، اشوف 7000 سيارة واقفة جنب بعض، ليش؟ يا هلا يا هلا، يا مرحبا يا مرحبا يا مسهلا، يو هي يا هي يا هي، تكفى. ناخذ يمين وناخذ يمين مرة ثانية. السلام عليكم، كيف حالك؟ طيب؟ يا بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، يا مرحبا يا مسهلا يا هلا والله. وش السيارات الزينة، وش المواتر الزينة. هذا عارف راعي لودي. يا بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، ايه الحلاوة دي يا وديع. يا عيال، اقسم بالله من كثر السيارات اني ما ادري كيف اعرف فيها على سيارة سيارة. معليش يا لكسس سامحني. ياهو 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 ياهو، شكرا لك حبيبي. بسم الله لونك حلو. يا بسم الله كثير بورشات والله. اسلم اسلم يا اللامبورجيني ديابلو، واخر انت تكفى يا حلوها حلوة. يعني وين اوقف؟ اقسم بالله اني ضعت والله، ما ادري وين اوقف. تسمحوا لي مصورين؟ يا بسم الله يا ما شاء الله تبارك الرحمن. احتك بين هذول يا شباب؟ ما ادري. نكمل اللفة. في هناك بي امات مصفطة جنب بعض. بسم الله ما شاء الله. يا عمري يا المرسيدس. طاهر اللي بوقف هنا جنب المزاراتي ولا يوه. اسمع، الموتر ذا لا تفكر ابدا انك تتقاوم معه. ادري. انتبه. ها اخذ معك صورة. راح انت، لا احط المعسل في القزوز. راح. محمد اذا تنمرت عليك عادي صح؟ عادي. اشكر امك. هنا خروج السيارات، والاغلب قاعد يصور السيارات وهي طالعة. في بعضهم يعطيها زرة كذا خفيفة، وفي بعضهم خلينا نقول اسلم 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 اسلم، بدون زرزرة، بدون تدعيس، بدون تقحيص، بدون أي. 7000 واحد رافع الكاميرا. اسلم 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 اسلم. هلا ابوي. لا لا ممنوع، لا لا ممنوع. يعطيكم العافية. لا احنا مؤدبين. والله ما زرع علشانكم. شو حقين الدبابات توهم يوصلون. ما شاء الله يا الاوستن مارتن، يا بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. اسلم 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 اسلم. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. يا بسم الله ما شاء الله حقين الدبابات هناك وصلوا. جيتوا شوي متاخرين، طلعات زي كذا مفترض انك تطلع لها من بدري. ما ودي بصراحة اني اتكي بين السيارات واقعد اتمشى واتفرج عليها وكذا وامشي برجولي، ما ودي بصراحة. فعلشان كذا هي طلعه بس خفافيه للمكان، واحب اشوف السيارات وهي تمشي قدامي افضل من انها تكون واقفة. ليش؟ الموتر يكون شغال، تسمع صوته، ممكن يسوي حركات كذا في الموتر، زي اخر مرة راعي البورش 911 اللي فتح السقف. هذه الشغلات هي اللي صراحة تجذبني، حلوة. بس الاحظ انه كمية البورشات الفترة الاخيره، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، هذه برضو Carrera 4S، وهذه بسم الله ما شاء الله 911 تيربو، هذه في موديلات اتوقع ال 93 او لا 95 ممكن تكون. الشكل هذا جاء من بعد 95 اتوقع. AMG GTE، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. إيه والله لونك حلو مره. طيب، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك لك. والله اللون فتنه، اقسم بالله اللون فتنه. شيك على ال M5 يا بسم الله ما شاء الله، بورش 911 Turbo S، BMW M4، يا بسم الله ما شاء الله. يا هلا يا هلا يا هلا يا بعد قلبي يا روحي انت، يا بسم الله ما شاء الله. والله صفة ولا اروع يا عيال، لونها بسم الله ما شاء الله حلوة مرة. معليش يا عيال، ما قدرت اقاوم واضطريت اني الحقه. جميلة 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 جدا، تتهنى فيها يا رب، ما تشوف منها الا كل خير. راعي سناته بيدخل علي يهربه. وعدنا الى شارع الفرة، انس بن مالك. نعم، والظاهر انه في تفتيش على الجهة الاخرى من هذا الشارع. حلو حلو، تعال تعال تعال، في موتر وراي حلو مرة. خلينا نشوف التفتيش. شغالين العيال. شوف شوف الموستنج زيتي ب sticker برونزي، عجيب عجيب. في سيارات حلوة في الجهة الثانية هناك يسار. الله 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 الله، ال G-Class Brabus، يا سلام ما شاء الله، سوبرا، موستنج، شوك شوك حقين اللاندات، واسلم يا الجمس المخصر، يا بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، يا حلوة حلوه. اسمع، انا قاعد اتضحك انه في تفتيش ورا، صح؟ يلا خذ التفتيش الثاني اللي قدامي. السلام عليكم، اموري طيبه، شكرا لك حبيبي. نيسان زد هناك على اليمين. والله حطوا تفتيش على الجهتين صراحه، كذا الناس ما راح تدور بشكل مستمر. شوف، في ثنتين هناك فيات يمشون ورا بعض. والله شوف، انا لو وشو، وقف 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 وقف، انا اتفاهم معك يا ولد. وقف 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 وقف. وش تقول؟ وش تقول؟ وش تقول؟ علوش ضاع. علوش ضاع؟ مو بوراك هو؟ صدق والله؟ رحت يسار وهو مش اسيبه. دخل المسار الرياضي، ما شافني. لا ولدنا، لا تخاف عليه. شيك لي على التسطيح. والله مرة ما يتفاهمون في الشنقلة. لا، الهوندا السيفيك يا عيال تسطحت، في هوندا سيفيك متسطحة. لا يا عيال، هذا شفته اخر مرة مريت من جنبه، والله تسطح الذيب، راح يسار. والله بعيدة، ما راح تلحقون عليها. لو جيت يمين الكامارو اقدر الحق على السيارات اللي تداور من جهة المسار الرياضي، زي الموتر اللي جاي اللي ساحب وراه فورد F 150. يا بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، جمس يقلص فورد، يعني كيف؟ درس 77 امك واحد واحد واحد، ما شاء الله تبارك. يا حلوة حلوه. شلبي؟ لا لا، ابدا مو بشلبي، الجنط كانه حق شلبي. يا بسم الله ما شاء الله تبارك. السلام عليكم، الله يحفظك حبيبي. يا بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. حلو التعديل يا برونكو، حلو حلو مره، حلو مره ما شاء الله. الفورد الرينجر هذا بالنادر اشوفه يا عيال. اسلم اسلم اسلم. والله وقفتكم هذه يعني معليش يعني ما لها لازمه صراحه، ما لها لازمه ابدا. قديمك نديمك لو الجديد اغناك. مشعل، تذكر يوم نلعب SnowRunner وكان معي ذا وكنت مغرز وسحبتك؟ يلا خطف، تذكر ولا لا تذكر؟ اسلم اسلم. 911 Turbo S بورش موديل كم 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 كم؟ اقل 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 من 93. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، موديلات الثمانينات. طيب، نبغى ندور شباب، تسمحوا لنا يعني؟ شكرا لكم. في Lexus RCF هناك على اليسار، كابرس تسعاوي، والداتسون هذا اللي جاي من الجنادرية، لوحته جميلة جدا، 033، بسم الله ما شاء الله. والله البورشات كثير يا عيال، ايش فيه؟ جميلة، جميلة جدا ونظيفة، الله يبارك لك. كابرس التسعاوي اللي يحبون الناس كثير، Super Safari 4800 VTEC، امبالا موديل ال 64، ال 65، حاجة زي كذا. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. والله لو تلعب بالهيدروليك. دقيقة، السلام عليكم. بسم الله ما شاء الله، الله يبارك لك. فيها هيدروليك صح؟ تقدر تعطيها واحدة قدام؟ تكفى، شيء خفيف بس. اسلم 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 اسلم. انزل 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 انزل، تكفى تكفى، انزل، لا تتدلع، انزل. حلو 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 حلو. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك لك في حلالك. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. هذا وش هو؟ هذا وش هو؟ تويوتا لاند كروزر GXR، لكن عليه تعديل، والمتوقع انه عليه suspension king مع بوالين، تعديلات السفاري ذي حقين الرحلات، لان الصدام اللي قدام مركبه صدام يعني حق محارش. والله صدامه كبير مره، الزبده يا عيال، صدام روسي. بسم الله ما شاء الله، الله يبارك لك يا بسم الله ما شاء الله، جميل جدا. يوش اخباري يا عيال؟ كم في بورش في الحلقه هذه؟ والله كثير، واجد مره. اهل الرياض انتم خلاص صار الترند حقكم بورش يعني ولا شنو؟ والله جت فتره كانت تشارجرات، هلكات، موستنج، الحين الدنيا كلها بورشات. راعي الموست هذا شو اسمه، بديت الخبط يعني نشتي يعني روح يمين، يرحم امك روح يمين. اتوقع خذينا كفايتنا بصراحه اليوم من المسار الرياضي. باقي تقريبا حوالي 25 دقيقة تقريبا على موعد اذان المغرب في مدينة الرياض، فيجب علينا ان نذهب الى الشارع المليء بالمطاعم حتى يتسنى لنا الاختيار بكل ذوق وروقان. فنراكم في الحلقة القادمة. هذا مقطع فرة اليوم، ان شاء الله نشوفكم الجايات. ما تدرون، يمكن انزل على دباب جديد، يمكن على نفس الدباب، يمكن انزل سيارة، لكن على العموم راح يكون vlog. فشكرا لكم على حسن استماعكم وحسن متابعتكم. لا تنسوا ال like وال subscribe اذا ما ضغطتوا بداية الفيديو، ونراكم على خير. بسم الله ما شاء الله.